السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الاحوال ديالكم مزيانه؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الظروف ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، هذا فيديو جديد ونهار جديد اخوتي. غادي نشارك معكم واحد محنشه كتجي مورقه ورائعة، وواحد العصير حتى هو كيجي زوين البنات، كينفعكم في هذا الشهر ان شاء الله الفضيل. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي وبالرزيق. وهادو ان شاء الله كتسجلوهم كتوجدوهم كشهيوه رمضان. الطريقة ديالهم البنات اقتصادية وسهلة، وكيجيو مورقين هكا بلا ما تشريو هكا الورقة. نتوما عارفين دابا الورقة غالية. هاد الطريقة هذه طيحوا لكم اقتصاديا وفي الدار البنات. هكا تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. ما نساوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله اصحابه اجمعين. المقادير البنات، عندي هنايا 7 ديال الكيسان عفوا ديال الطحين، يكون نوعية جيدة. وغادي ندير هنا شوية ديال المليحه البنات، وغادي ندير هنايا كما شفتوا معايا واحد 3 هكا ديال المعالق ديال الزيت النباتية، كتعطينا واحد الفاتة واحد العجينة، وكتعطي واحد القرمشه زوينة كتجي. صافي البنات كما شفتوا معايا، غادي العجينة ديالي ضروري كيكون شوية ديال المدافع، راكم عارفين نتوما مع هذا البرد، باش هكا العجينة كتجيكم هكا باش ما تعذبكمش في الطلاق، تجي مرخوفه كما شفتوا معايا. ها نتوما البنات العجينة كتعجن هكا دغيا، كما طلبش هكا منكم شي مجهود ولا دليك، دغيا كتعجن البنات. ها نتوما كما كتشوفوا البنات العجينة يعني صافي كتعجنوا العجينة وكتقطعوا منها الطحين وصافي، ودغيا كتوجد. هكا ما تطلبوش هكا منكم شي دليك ولا عجن. شكرا الناس بزاف اللي دخلوا عندي جديد، اللي خطيكم عليا، شكرا بزاف على التعليقات ديالكم والناس القدام. القناة قناتكم اللي خطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة وعلى ال partage اللي خطيكم عليا، شكرا لكم بزاف اخوتي. ما تنساونيش هكا من like باش ان شاء الله كنبقى نحط معكم فيديوهات، والتشجيع ضروري باش ان شاء الله هكا يعني نبقاو كنحطوا ان شاء الله الفيديوهات. صافي البنات كما شفتوا معايا العجينة ديالي راه خليتها كدرتها غطيتها بالسلوفان، ودوزت غادي نشحر معكم هنايا البصله اللي غادي ندير في الحشوه ديالي. بالنسبة للبصله البنات هنا عندي 3 البصلات اللي درتهم هكايا، ودرت معاهم شوية ديال الزيت كما شفتوا معايا. هنا واحد خيزوات، 2 خيزوات عفوا سمحوا لي بزاف الله يا البنات في الهضرة، 2 خيزوات اللي قطعتهم تما حكيتهم. وهنايا الشعرية ديال الارز، الشعرية نتوما عارفينها ديال الرز، هنا اللي درتها في الماء طايبه البنات قطعتها صافي درتها حتى هيايا. وهنا بالنسبة للبنات ديال التوابل، هنا درت شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم التحميره، والربيع بطبيعة الحال، شوية القزبور ومعدنوس. هانتوما صافي غادي نخلط هاد العناصر كلهم البنات حتى نستجب مع هاد الحشوه هادي، كتجي خطيرة البنات هاد الحشوه والله الا كتجي رائعة. هكا غادي كتشوفوا الطريقة ان شاء الله غادي نرجع معكم. انا درت هاد اللعبة ديال الطون البنات، كلكم كديروا هكا مع هاد الحشوه هادي، ديروا هكاك ولا داك كان عندكم الدجاج ولا الكفتة اللي عندكم هكا متوفر. انا درت هنا العلبة ديال الطون. صافي البنات الحشوه ديالي غنخليها هكا على الجانب، غادي نخليها البنات هكا تبرد ليا الحشوه ديالي وصافي. كما شفتوا معايا غادي نخلط مزيان هاد الطون هذا مع هاد الحشوه. صافي البنات غادي نخليها وغادي ندوز هكا باش نكور هكا المسمن ديالي كويرات صغيورين كما شفتوا معايا. غادي ندير من البنات الحجم هكا يكونوا موين، ما كبر ما صغار، يكونوا ما هذوك. كما شفتوا معايا البنات غادي نستمر هكا نفس الطريقة حتى نكملهم كاملين. صافي البنات كما شفتوا معايا غادي نكمل الكويرس ديالي كلهم. خرجوا لي البنات هانتوما شفتوا معايا الكويرات 9 البنات ديال الكويرات هكا صغار 9 كما شفتوا معايا. صافي غادي نستمر كنتوما شفتوا معايا راه ذوبت هنايا الزبدة تكون ديال التورق، ديك الزبدة ديال اللذة البنات، وغادي نرش هكا فين كنطلق ضروري خص ترشوا هكا بشوية ديال الزيت البنات، وطلقوا هكا العجينة ديالكم عادي كتطلق البنات ما كتعذب ما والو. هانتوما كتطلقوها عادي العجينة ديالكم. كما شفتوا معايا كندير هكا ضروري هكا من فوق هكا شوية ديال الزبدة، عاوتاني كنجمع حتى هي كندير هكا شوية ديال الزبدة باش كتجينا العجينة البنات كتجي مورقه ومقرمشه. هانتوما صافي غادي نطوي، الطريقة راه ساهله وبسيطة البنات. نتمنى هكا الفيديو يكون هكا واضح ويكون هكا مفهوم باش ان شاء الله كذا نرجع معكم هكا الطريقة. وراه تبارك الله ما شاء الله راه كلشي كيعرف وكلشي حادق، حنا كنبغيو كاع نشاركو معكم البنات، كنبغيو كنشاركو معكم وصافي. نتوما كفيدونا في التعاليق ولا يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف اخوتي. ما نساوناش هكا من like باش الفيديو ديالنا كيطلع البنات، راه المشاهدة ناقصه واللايكات هما راه ما كاين بولايكات، باش هكا ان شاء الله القناة ديالنا هكا تكبر تزيد القدام، باش حتى حنايا نبقاو هكا زعما نحطوا الفيديوهات. كتجينا العكازه البنات والله العظيم كتجينا العكازه كما كنشوفوا المشاهدة طايحة، ويعني بنادم انتم عارفين التصوير اللي عارف التصوير هو اللي حاسب يعني شنو هي المعنى ديال التصوير، باش تحط هكا فيديو مونتاج تماره وكتشوفوا المشاهدة طايحة، والله الا كيجي الاحباط البنات. هكا عاونونا هكا بالتشجيع اللي خديكم، وشكرا لكم بزاف. طولت هكا عليكم الهضرة. صافي البنات راه غادي نكمل هادشي يعني الكويرات كلهم اللي عندي، غادي نستمر نفس الطريقة حتى نكملهم كاملين، وعاد غنبدا كنعمر في العجينة ديالي. صافي البنات راه بعداك راه بقاو ليا واحد جوج، بعد راه هادو طرحوا لي هادو الاولين، وغنبدا كنعمر الحشوه ديالي. غندير على حسب غنديرها من حسب هكا، غادي نديرهم انا هكا محنشه قلت لكم يعني تعمروا العمرة ديالكم هكا كما بغيتو. انا غندير هكا محنشه الصغار كتجي زوينة البنات. صافي البنات كما شفتوا معايا هانتوما غادي نقطع هنايا هكا بقطع ديال البيتزا، وغنبدا كنرولي كما شفتوا معايا. كتجي على شكل وريضه ولا شكل محنشه، كديروا على الطريقة اللي بغيتو. هانتوما الطريقة راه ساهله وكيجيو زوينين البنات. هانتوما البنات هكا كملت هكا الكمية اللي عندي كاملة، صبرت هكا نفس الطريقة. صافي دابا غادي ندهنهم. انا درت هنا في الطاوه ديالي غندهن بواحد البيضة اللي ضربتها مزيان، درت معها شوية ديال الحليب البنات باش ما يبقاش فيها الزفره ديال البيض، وغادي ندهن. الطريقة راه ساهله. هانتوما الطريقة راه ساهله البنات، وغادي ندهن هكا وغادي ندخلهم هكا الفران، وخليكم معايا كتشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات هانتوما من بعد ما طابوا جاو رائعين البنات، وجاو مقرمشين والله العظيم جاو خطير. ديك الحشوه اللي فيهم هكا جاو معلكين وجاو زوينين. كنتمنى الفيديو ديالي ما يكون خفيف وظريف عليكم، يكون عجبكم البنات. وغادي نرافقكم مع واحد العصير راه ما شاركتوش هكا معكم البنات. حكيت واحد جوج خيزوات مع حامضه اللي حكيتها حتى هي وعصرتها، كيجي خطير البنات هذا العصير هذا. غتسجلوه هكا ان شاء الله كينفعكم في رمضان، كيجي زوين والله العظيم، كيجي منعش البنات وكيجي غزال. وصافي هذا هو النهار البنات اللي يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف، وما تنساونيش من like. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف وظريف عليكم. ايوا صافي البنات، انا نقطع لكم واحد هكا تشوفوها. هانتوما البنات مع باقيين هكا سخونين شوية، ضروري مع نقطع لكم هكا وحده تشوفوها كيف جات. جات زوينة البنات، هانتوما جات خطيرة، وديك الحشوه اللي فيها جات زوينة. هكا جربوا غادي ينفعكم. اللي يخطيكم عليا، شكرا لكم بزاف. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.